ولا لا؟ لا. اليوم هذا الفوز كنا نستحقوا هذا الفوز بعد التعثر الاخير ضد فريق وداد تلمسان. احنا نقولوا التعثر اللي كان في تلمسان كما نقول لك كبوة جواد، وحنا اليوم داركنا في الحق الطاقم التقني والاداري داركوا هذا الخطا التعثر تاع تلمسان، وخلال الاسبوع هذا حضرنا هذه المقابلة تاع اتحاد بن باديس، واليوم الحمد لله شفتوا الاداء والنتيجة. ونزيدوا نشكروا للشعب اليوم جا les supporters تاعنا، ونقول لهم مازال مشوار طويل لازم تساندونا ان شاء الله، وان شاء الله الاهداف تاعنا بالشويه تتحقق ان شاء الله. نشكروا ادارة سعيدة على هذا الاستقبال الحار. نروحوا للمقابله. المقابلة كانت شوية عندنا لعب شوية beaucoup plus منهم le terrain، كان منفخ، كان مشمخ، كان صوالح هذو. نباركوا لسعيده هذا الفوز، وان شاء الله نحاولوا نصحوا الاخطاء تاعنا ونعاودوا. حاولنا نبراتيكو le football نتاعنا، نتاع la domination تاعنا تاع le terrain. غبنا شوية le terrain، زاد l'arbitre كان شوية vicieux. انا ما موالفش نتحاجى شوية l'arbitre، حبس لنا l'attaquant تاعنا كان ماشي هو ال gardien حبسه، علامة استفهام كبيرة. Un penalty voilà première mi-temps، مانيش عارف علاش رانا حنا الكولاسه كيما هكا. نخلوا الضمير تاع الحكم. نباركوا لسعيده، نعاود نباركوا لسعيده هذا الفوز، وان شاء الله نعاودوا حنا نصحوا الاخطاء نتاعنا خاصة الدفاعية. نولوا الاهداف تاعنا باينة، فايسي باش نقاردوا ال maintien في اقرب وقت. ربحنا الماتش، جبنا les 3 points، رانا فرحنا بعد هذا الشعب تاعنا. En plus هذا الماتش كان مخوفنا parce que رانا خارجين défaite و défaite مع concurrent، تما كنا شوية moral ماشي مليح، كان لازم نديرو effort، كان لازم نجيبو هاد ال partie. في ال début كانت صعيبة علينا، من بعد الحمد لله ربي وفقنا، ماركينا 3 buts وسهلت لنا شوية. ان شاء الله نكملوا هكا match par match وننسوا الماتش تاع تلمسان. ça y est ربحنا اليوم، مازال les matchs راهم جايين، ان شاء الله نكملوا كيما هاك ونزيدوا نفرحوا هاد الشعب تاعنا. الحمد لله اللي ربحنا بهدف الفضل اللاعبين، ثاني اللي وقف معنا، ثاني الادارة واللي كلش كانوا واقفين. الحمد لله هذه partie احنا هذه شغل خممنا كيما كاع بارتيات، احنا هذه partie تاع تلمسان اللي في هذيك شغل نسيناها. احنا قلنا ناكدوا اليوم على هذه، ناكدوا على partie تاع اليوم بلي هذه partie زعما كنا قادرين لها، والحمد لله ربحنا اداء ونتيجة، وفي الحمد لله اللي فرحنا هذا الشعب. والحمد لله احنا اكدنا بلي احنا ال première place زعما ما جبناش ما جاتش صدفة. الحمد لله بينا بلي عندنا équipe، والحمد لله احنا مازال خير قدام، نجيروها match par match باش نحققوا الهدف تاعنا ان شاء الله اللي هو الصعود ان شاء الله. اليوم ماتش كان شوية très difficile، لعبنا contre une équipe coriace، عندهم des joueurs يعرفوا البالون، عارفين يلعبوا البالون، لعبوا déjà هما كانوا لعبنا عارفوهم، كانوا يلعبوا في ال nationale 2، وحدين لاعبين في ال nationale 1. الحمد لله احنا عرفنا كيفاش نجيروها في ستادنا، وماركينا deux buts في ال début تاع الماتش، زدنا ماركينا الثالث اللي عطانا اريحية باه قعدنا نجيرو فيها comme il faut زعما في ال deuxième mi-temps. الحمد لله هذا غير ماتش، مازال باقي لنا 23 journées ولا 22 journées، مازال championnat بعيدة اللي نقعدوا groupe soudé. Les supporters الله يعطيهم الصحة، ونطلبوا منهم السماح parce que هما اللي هما كل شيء، هما اللي عاونونا، هما اللي شغل هذا الماتش، هما اللي ربحوا الماتش، شغل راهم يعاونوا فينا بزاف. ان شاء الله نزيدوا زعما confirmer contre سان ريمي ان شاء الله.